السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديما تشوفوني، تشوفوا لولا وتشوفوا الجديد. مرحبا بمتابعين كاملين، وتنشكركم على les likes، على les commentaires، على الاشتراك ديالكم ولا ال partage ديالكم. الاخوان، تنشكركم من القلب. السلسلة ديالنا كيف ما تعرفوا راه مازالت مستمرة ان شاء الله، وراه ديما كاينه لولاعه وديما كاين الجديد. لهذا اليوم قررنا باش ندويو على حمام الطوسي، يعني الانواع اللي تيتواجدوا في حمام الطوسي. قررنا باش ندويو عليهم ونبارطاجيو معكم الاسماء والاثمنه ديالهم ان شاء الله في هذا ال vlog هذا. نبغيكم تدعموا القناة بواحد like، شي commentaire زوين، واللي ما مشاركش معنا في القناة يتشارك معنا، غادي يوصلكم الجديد ديما ان شاء الله. لهذا نبداو على بركة الله. الاخوان، الله يسخر ديما للجميع. يعني غادي نبداو باول طوسي اللي هو هذا. هذا هو الطوسي البيض، هذا طوسي عادي، تفاهمنا. هذا حمام الهزاز، يعني اللي هو هذا الطوسي هذا. الثمن ديال هاد الكوبلا هادي تيلحق في السوق 70 درهم، 60 درهم، هذا هو الثمن اللي تيلحق. يعني باش نكونوا فاهمين الاخوان، يعني هاد الطوسي هذا تيلحق 60 درهم في السوق، 70 درهم ما يفوتهاش. يعني عادي بحال ما هكا كيف تتشوفوه، حيت كاينه واحد الكوبلا اخرى اللي هي هادي، ها هي. هذا طوسي تا هو عادي، هذا مشقلب، ها هو بيبان لكم هنايا في الصورة واضح مزيان. هذا تيكون راه الراس ديالو اللور تيكون ملاصق ليه مع الشطابه ديالو او التيل ديالو، تفهمنا. يعني بحال هاد الكوبلا تقدر توصل 100 درهم، 2400 حتى ل 150 درهم. يعني حتى هذا يعني مشقلب، يعني مستوى هكا زوين. يعني باش نكونوا فاهمين، يعني نمشيو تدريجيا الاخوان. يعني هنا اشنو تيتواجد عندنا اخر؟ هنا تيتواجد عندنا الروستوف. الروستوف اللي هو طوسي او حمام هزاز، اللي الريش ديالو غير تتكون عنده تشربيله في الرجلين. كاينين بياسات، انا درت بياسه بياسه، يعني كاينه بياسه اللي تتكون مقنديه وكاينه بياسه اللي تتكون ما مقندياش، يعني تتكون simple. كيسبق لينا وتولى نيت مع واحد جوج الاخوان من السوق، تفهمتوا معايا. الثمن ديال هاد الكوبلا 100 درهم، 120 درهم. اذا قال لكم شي واحد اكثر من هاد الثمن، ابويا يغليه لكم. هذا هو الروستوف. الروستوف هذا هو اللي اخر ثمن في الروستوف 150 درهم كوبلا. راه تولع اللي تباع في السوق، راه يدخل نيت بنادم يشوفها، راه داكشي باش تباعت نيت، باش باع الاخ ديالنا. يعني الاسم ديال هاد la race هادي هو الروستوف، تفاهمين الاخوان. كاين واحد la race بحال هاد الروستوف، هادو هما تيكونوا مقندين بجوج، اللي هما هادو اللي تتشوفوا في الصوره، هادو قوقازي. يعني هادو توصلوا واحد 200 درهم، 250 حتى ل 300 درهم الاخوان. يعني هذا هو القوقازي، هادو توصلوا حتى ل 300 درهم الاخوان، يعني ما بين 250، 200 حتى ل 300 درهم. تشربيله ديما في الرجلين، هادو تيكونوا ضروري مقندين، يعني ما تيكونش فيهم ال simple، ماشي بحال الروستوف عادي تيكون فيه بياسه مقنديه وبياسه لا. والله يسخر ديما الجميع. هنا تيتواجد عندنا هادو سيبيري. هادو سيبيري، هاد السيبيري هذا الغالب تيكونوا هي ابيض، يعني الطفرات الاخرين غابرين شويه، تكون تقنديه في الراس، تشربيله في الرجلين، الحجم قصير والمنيقير صغير. فهمتوا معايا كيفاش الاخوان؟ بالنسبة لهاد السيبيري هادو حتى هما راه تولعنا معاهم في الفيديو، حتى هما راه كاينين تيتواجدوا معنا 200 درهم، 250 درهم، هذا هو الثمن ديال الكوبلا الاخوان، تفاهمنا. الثمن هادو الاسم ديالهم سيبيري. انا تنوريكم التصويرات وداك الشيء، يعني الا ما عقلتوش يمكن لك ترجع للفيديو اجي تشوف، تنذكر الاسماء وتنذكر الاثمنه ان شاء الله. الا خصاتو ديما شي حاجة راه عارف، مرحبا والله يسخر للجميع. اللي ما لقاش الحمام بهاد الاثمنه هادو يجي للسوق يوم الاحد، راه نقضيو معاه غرض الا جات سليعه للسوق، والله يسخر للجميع. يعني شكون اللي باقي كاين عندنا؟ باقي كاين عندنا هذا الطوسي indien، هذا هو الحمام الهندي. يعني هذا راه طوسي indien. هاد الطوسي indien تيختلف على الطوسي كلهما، باش تيختلف عليهم في الحجم ديالو. يعني هذا هو اكبر طوسي كاين في العالم كله، هو هذا هو اكبر طوسي كاين اللي هو الطوسي الهندي، او هذا الاسم ديالو الطوسي indien. indien باش تيتميز. تيتميز بالحجم الكبير ديالو، يعني كاين تيكونوا بياسات صغار شوية وناقصين، تيكونوا هادوك ناقصين، يعني الحجم الكبير هو اللي مزيان في التوصيان ديال، باش ما كبرت البياسه باش ما تكون الثمن فيها مزيان. تفاهمنا؟ توصيان ديال عنده حتى هو التشربيله في الرجلين وعنده التقنديه في الراس. بالنسبة للتي ديالو تتكون الشبه كبيرة كيف تتشوفوه في الصوره، اللهم بارك. هو اللي اكبر طوسي كاين في العالم كله هو حاليا ان شاء الله. الثمن ديال هاد الكوبلا دوزتها ب 250 باش دوزتها، المهم نقولوا دوزتها ب 300 باش دوزتها، بقيت تنتسالو 50. المهم ما شفتكم ما شفتو، الله يسخر للجميع، الله يسخر للجميع، ماشي مشكل. قطعنا عليه ب 300، عطانا 250، قال لي راه غادي نجي باش نزيدك 50، يعني راه ما باقي شفتو من نهار حتى الكوبلا. المهم الله يسخرها ليه، حنا دعينا معاه اللي دا شي حاجة راه داها، واللي الله يسخر ديما للجميع وصافي الاخوان. يعني هذا هو التوصي عندنا الاخوان، تفاهمنا؟ يعني اشنو باقي تيتواجد عندنا؟ باقي عندنا الخير، باقي كاين عندنا الخير ان شاء الله. هنا هذا تيتواجد، الاسم ديال هذا الطوسي هذا هو الشماشي. الشماشي تيكون متميز بالتيل ديالو، تيكون في الاسود او في القهوي كيف ما تشوفوه هنا في الصوره، او الاحمر او الاصفر. يعني هاد الراس هادي تشوفوه هنا هذا هو الشماشي، يعني هذا هو الشماشي، تقولوا ليه شماشي بالرغم هذيك الديل ديالو تيكون سبحان الله العظيم داير بحال الشكل ديال الشمش. لهذا تيقولوها ليه، هو الاسم ديالو راه حمام الهزاز او حمام الطوسي شماشي. الله يسخر ديما الجميع. هذا قليل شوية، قليل شوية في الانتاج، وان راه ما غاليش، واخا قليل شوية في الانتاج يعني راه ما غاليش. الا جات كوبلا تجيب 200 درهم، 250 حتى 300 الاخوان. يعني تقريبا الطوسي كله هو راه 300 درهم اللي لعق الثمن دابا حاليا، راه 300 درهم اللي لعق. يعني كاين فيه هو كيف ما قلنا، كاين فيه الروستوف، كاين فيه طوسي indien، كاين فيه العادي اللي هو ال normal، كاين فيه السيبيري، كاين فيه هادو طانغروت او طانغروت. يعني هما هادو باش تيتميزو. هادو راه كنت تولعت مع واحد الكوبلا بحالهم، غير هي ما فيهاش الطاشة هنا. الطانغروت او الطانغروت هما هادو تتميزو بالطاشة. يعني الا ما كايناش الطاشة الاخوان يعني راه ما d'origine ش، وما تتخرج la race وكلشي، وغالبا ما تتخرجش الطاشة في الخلاط. ما في لي ضروري تتخرج فيهم الطاشة. تفاهمنا الاخوان؟ الثمن ديال هادو حتى هو راه ما غاليش، ما بين 200 درهم، 250 حتى 300. فاهمين الاخوان؟ شي حاجة اللي مبرعه وزوينه، الله يسخر ديما الجميع. يعني نعاود نتفكر لكم دابا وصلنا، عرفتوا فين وصلنا الاخوان؟ دابا وصلنا عند الهزاز الاصيلي. الهزاز الاصيلي كيف ما تتشوفوه معنا هنا في الصورة، كوبلا سينا شي حاجة مبرعه، شي حاجة غزاله. بالنسبة لهاد الحمام هذا، الطوسي هذا او هاد الهزاز هذا، يعني اللي قليل في الاسواق، يعني ما كاينش تقريبا، ما تيدخلش الناس اللي مولعه معاه. هو كاين عندنا هنا حاليا في المغرب وكل شيء، بالرغم الناس اللي مولعه معاه وهذا الشيء هذا ما كاينش فيه داك الانتاج كتير اللي بغي يخرج يتباع منه في الاسواق، او يعني الا كانت شي حاجة كاع تتكون واحد شوية قليله وتيكون عليها طلب، يعني ناس قلال. حيت هاد الحمام هذا كيف ما تنقولوا يعني ماشي شي حمام اللي هو عادي يمكن ليه يكون عند اي واحد. هاد الحمام هذا باقي مخبينو لماليه. هاد الحمام هذا باش كندخل في اول مرة هو سميتو، يعني كندخل بواحد الثمن اللي باهظ، يعني ما يقدرش يشريه اي واحد. فاهمين؟ يعني بالنسبة للطوسي indien او السيبيري او القوقازي او يعني كاع هاد الانواع كلهم جاو الطوسي لا اللي ذكرنا. يعني الا نسيت شي نوع راه هو يكون طالع معنا في ال profil. هاد الحمام هذا راه دخل بواحد الاثمنه للمغرب، راه جات 3500 4000 درهم الكوبلا. يعني الثمن اللي كنت نقول لكم 4000 درهم و 5000 درهم وهذا الشيء هذا الكوبلا باش كان قليل. ودابا راه الحمد لله اللهم بارك، راه الانتاج راه ولا موجود. حتى ولات هاد الجوج هادي اللي كانت دايرة 5000 درهم لحقات لواحد الدرجة ديال 300 درهم الاخوان. يعني واحد الفرق ماشي كبير، راه فرق بزاف. يعني الموالع راه خدموا والناس خدمات وهذا الشيء هذا ووجدات الانتاج. يعني نبغي اي واحد شاف هذا ال vlog هذا يكثر من ال partage ومن les likes باش يطلع هذا الفيديو هذا، والله يسخر ديما للجميع. تنقول لكم راه السلسلة باقية مستمره، ديما كاينه فيها الولاعه وكاين فيها الجديد، والله يسخر الاخوان للجميع. وراه اللي خصاتو هاد الاثمنه اللي قلت لكم، يعني الا ما لقيتوش بها الحمام اتصلوا بيا او جيو عندي نهار الحد للسوق ان شاء الله تعالى، وراه غادي نتولاو مع شي بياسات بحال ما هادو، والله يسخر ديما للجميع الاخوان. نتمنى الناس اللي تبيع الحمام وهذا الشيء هذا ما نكون سببت لها في شي مشكل ولا شي حاجة وتسمح ليا، والله يسخر ديما للجميع الاخوان. وراه ضروري من السلسلة هذه تبقى ديما مستمرة ان شاء الله، الله يسخر للجميع.